التقني. محاضرتي راح تكون مكملة لكل من محاضرة الدكتور كاظم من العراق والدكتور أمين القاسمي، معنونة تحت التخطيط الغذائي للاعبي كرة القدم خلال فترة المنافسة. كما نعرف أن النظام الغذائي لدى لاعبي كرة القدم عنده هدف أن نقوم بعملية البرمجة الغذائية لدى لاعبي كرة القدم. الهدف منها أنه ما يكونش كاين تأثير على التدريب والأداء في كرة القدم، يساعد اللاعب على البقاء بصحة جيدة وأداء جيد. وهنا نتكلموا على الجانب رفع الأداء اللي هو يكون قريب المدى، وعلى الجانب اللي هو المحافظة على صحة الرياضي، وهذا يتمثل على نظرة بعد بعيدة المدى. جسم مثالي من ناحية التكوين مهم للعملية الاسترجاع والاستشفاء. يجب كذلك أن نعرف أن التخطيط الغذائي لا بلانيفيكاسيون نوتريسيونيل تكون موازية للتخطيط السنوي لعملية التدريب لدى الرياضي. أنه كما تلاحظوا هنا year of training عندنا ماكرو سيكل يحتوي على عدة ميزو سايكل، والميزو سايكل يحتوي على مجموعة من المايكرو سايكل. وإحنا اليوم رايحين اون سانتيريسي نهتموا بالفترة المنافسة. وفترة المنافسة اني با ديسوسيابل، اي ما نقدروش نفصلوها على مرحلة ما قبل المنافسة بعدة ساعات، ومرحلة اللي هي خلال المنافسة، خاصة في كرة القدم. خلال المنافسة لدينا شوطين، وبين الشوطين لدينا فترة راحة إذا كانت مدة المباراة 90 دقيقة، 45 مع مدة راحة. وعندنا المرحلة الثالثة وكذلك هي مهمة جدا، اللي هي مرحلة الاسترجاع والاستشفاء، اللي راح تكون ساعات بعد المنافسة. لهذا ونسانتيغيسي راح نتكلم خاصة على competition بري ماتش ترانزيشن ريجينيريشن اي ريكوفري. كما تعلموا ما كانش حاجه نقولوا انه هناك حميه غذائيه للمجموعه. هي من الناحيه العلميه خاطئه هذا المفهوم، انه هناك ما يسمى بالفرديه لانديفيدواليزاسيون كونسيرنون لا نوتريسيون. كنتكلموا على الجانب الغذائي لدى الرياضي، هو عباره عن مجموعة من التدخلات وين تكون فيها الفردية. وهنا كذلك في التغذية كاين ما يسمى باللا بيريوديزاسيون الفترية، اللي تشابه نفس الشيء فيما يخص الجانب التحضير البدني. لهذا هناك دائما توازي ما بين البرمجة التدريبية والبرمجة الغذائية، ودائما تأتي البرمجة التدريبية هي الأولى ثم تليها البرمجة الغذائية. التخطيط الغذائي يكون حسب الفترة، سي اون فونكسيون دو بروغرام، سي اون فونكسيون دو ميزوسيكل، على حسب برنامج الأسبوع اللي رايحين نبرمجوا فيه الحصص الغذائية ونوعيتها وكميتها. لهذا راح نتكلموا على 3 مراحل مهمة جدا. المرحلة الأولى هي بري كومبيتيشن ريجينيريشن ريكوفري، اللي راح نتكلموا خاصة في المرحلة الأولى ساعات قبل المنافسة، وكذلك ساعات اللي هي يكون فيها التنقل، دونك لي ديبلاسمون التنقل. وهنا رايحين نشوفوا مربط الفرس، لأنه يمثل مشكل كبير لدى الرياضي ولدى المدرب والمعد البدني. راح نتكلموا على لا كومبيتيسيون اي لا بيريود بوست كومبيتيسيون. التغذية أولا ما قبل المنافسة أو المنافسة بساعات. أولا هناك احتياجات وجدول الزمني للوجبات، الوجبات الخفيفة، الترطيب حسب وقت ومدة المنافسة. هنا نتكلموا على كل ما هو تنقل.
التنقل لازم نفهموا حاجه، انه دور المختص في التغذيه او لو كوتش اون نيوتريسيون دوره غير مرئي اللي ما راحينش حنايا نشوفوه. اول حاجه هذا راح يعد العده من اجل في حاله اذا كان هناك تنقل للفريق، راح يعد العده، راح يعد كل اللوازم على المشروبات الطاقويه، لي بار انرجيتيك، لي جال، تو تيب دو بريباراسيون راح يوجدهم يديرهم دون اون غلاسيير. و سي تري امبورطون خاطرش راح نتكلم ببساطه، وانه هذو التفاصيل الدقيقه اللي احنا ما ناخذوهاش بعين الاعتبار راح تلعب وتساهم بطريقه كبيره في رفع وتحسين الاداء لدى الرياضي. المختص في التغذيه او الكوتش اون نيوتريسيون او المعد الرياضي، المعد البدني عفوا، رايح يعد العده، المشروبات الطاقويه، الماء، لا غلاسيير، رايح اذا كانت هناك اون بوسيبيليتي او كور دو ترونسبور صافي او كور دو ديبلاسمون، انه راح يشوف نقاط الراحه وين يقدر يديروا نقطه راحه، راح يشوف اسكو ليا دي ريستورون، مطاعم، هل يستطيع انه يتصل بهم باش يشوف نوعيه الطعام عندهم، يقدر يبروبوزي لهم دي منو بور لي سبورتيف تاعو، رايح كذلك يتصل بال اذا كان النزل او دونك لوتيل، راح يشوف اسكو كاين لا ريستوراسيون كاينه ولا ما كانش، اسكو كاين دي ماغازان بروش صافي لوتيل، راح يشوف كل هذه المعطيات. وهذه المعطيات تندرج فيما يسمى نيوتريشن لوجيستيك، لا لوجيستيك نيوتريسيونيل. سي تري تري امبورطون، مهم جدا خاصه في حال التنقل. ورايح كذلك يطلب من الرياضيين انهم ينقلوا معاهم مواد دي بار انرجيتيك، دي جيل، دي بواسون دي فور دو ريكوبيراسيون ولا داتونت اللي يستعملوهم قبل المنافسه وخلال المنافسه وبعد المنافسه في مرحله الاسترجاع. لهذا لا لوجيستيك نيوتريسيونيل مهمه جدا، وهذه النقطه حاليا ورانا نشوفوا انها غائبه تماما في التنقلات او في مرحله المنافسه. كذلك راح نعملوا انه قبل المنافسه ندرجوا في لا بروغراماسيون نتاع الحصص، في برمجه الحصص الغذائيه رايحين اون فونكسيون دو لا كومبيتيسيون على حسب توقيت المباراه، رايحين ندرجوا هذه الحصه اللي راح تكون غنيه بالكربوهيدرات وتكون فيها نسبه من البروتينات وفقيره من الدهون. وهذه الحصه في غالب الاحيان تكون 3 إلى 4 ساعات ما بين اخر حصه غذائيه وانطلاق المباراه. وراح نعمدوا كذلك انه هذا الرياضي يشرب السوائل بانتظام. هنا عطيت اون بلانيفيكاسيون اون فونكسيون ديال تخطيط برمجه الحصص الغذائيه على حساب برنامج لا كومبيتيسيون ديال المباراه. الكيك اوف، نقطه الانطلاق او ميعاد انطلاق المباراه يكون هنايا 7 بي ام، تصدر على الساعه 7 مساء. هنا راح نشوفوا برمجه الحصص الغذائيه. البريكفاست، الفطور الصباحي يكون على 8 صباحا، يليه اون كولاسيون لايت سناكس يكون على 10:30، ويليه الغداء لانش على الساعه 1. وراح نشوفوا انه هناك اون دوزيام كولاسيون افترنون سناكس اللي راح يكون حصه غذائيه راح تكون قبل المباراه بحوالي 3 ساعات. هنا راها على 4:30 مساء. هنا كاين ان انترفال دو طون دو بريسك دو 3 ساعات قبل المباراه. ثم يليها راح نشوفوا انه مده المباراه راح تكون هنا خف انه مده المباراه راح تكون 90 دقيقه 1 heure et demie.
ما كانش وقت اضافي، انه نصف ساعه بعد المباراه عندنا بوست كومبيتيشن ميل، عندنا اون كولاسيون ابخي ماتش. وهذه لا كولاسيون فيغ 9 بي ام على الساعه 9 مساء، وهي مهمه جدا لانه في لا ليتيراتور صدير في البحوث وما شابه ذلك نتكلموا على ذا ميتابوليك ويندو، النافذه الايضيه اللي تكون 15 الى غايه 30 دقيقه بعد المباراه، وانه عمليه الاسترجاع فيها وعمليه اعاده صناعه الجليكوجين au niveau hépatique et musculaire la vitesse elle est très importante. يعني السرعه اعاده تجديد الموارد الطاقويه خاصه على شكل الجليكوجين، وكذلك عمليه الاستشفاء على مستوى العضلات راح يكون سريع جدا في هذه انطلاقا من 15 الى غايه 30 دقيقه بعد المنافسه. لهذا the post competition meal اني وضعتهم صدير لي دو غوطا لي دو غوطا اللي هما مهمين جدا، وضعتهم باللون الاحمر، انه لا كولاسيون افون ماتش et la collation après match, afternoon snacks et le post-competition meal مهمين جدا من الناحية الطاقوية. وكذلك راح نشوفوا واش راح يستهلك الرياضي خلال المنافسة للحفاظ دائما على المردود الطاقوي. ثم يلي le post-competition meal dinner على الساعة 10:30 مساء. دونك هنايا سيت اون بلانيفيكاسيون اللي اندارت، عملية تخطيط اندارت على حسب توقيت المباراة، ولازم ناخذ بعين الاعتبار كذلك اذا كان المباراة صار فيها ان غوتار تاخير، انه راح نعطيو لي زاتليت نعطيو لهم اون بواسون، نقولوا لها اون بواسون داتونت، مشروب انتظار يحتوي على كمية من السكريات اللي دائما باش الرياضي يحافظ على مخزون الغليكوجين على مستوى الكبد ولا على مستوى العضلات. فيول during match، انه هنايا ليسانس يوتيليزي، يعني الفيول اللي راح يستعمله الرياضي خلال المباراة الهدف منه ما هو؟ الهدف منه هو الحفاظ على مستوى السكر في الدم pour éviter l'apparition d'hypoglycémie، انخفاض السكر في الدم، pour éviter la consommation rapide، الاستهلاك السريع للمخزون الغليكوجين، لتفادي استعمال الأحماض الأمينية المتواجدة على مستوى الدم اللي هما الجليكو فورماتور، الأحماض الأمينية المتواجدة على مستوى الدم، pour l'épargner لأنه راح يحتاجها الرياضي في عملية الاستشفاء. كذلك استهلاك مشروبات طاقويه، دونك دي بواسون انرجيتيك، هنا نتكلموا على بواسون انرجيتيك ماشي بواسون انرجيزونت، اللي هي اون تري غران ديفيرونس، كاين فرق كبير وشاسع ما بين مشروب طاقه ومشروب طاقوي، دونك اون بواسون انرجيتيك اي انرجيزونت. راح نعطيو الرياضي مشروبات طاقويه مناسبه خلال المباراه وما بين الشوطين، وقادرين نعطيو له مواد اخرى باغ اكزومبل لي بار انرجيتيك، نقدروا نعطيو له يبخون اون بانان، واللي راح نشوفوها باغ لا سويت باذن الله. تجنب السوائل الحلوه كثيرا مثل عصير الفاكهه وما شابه ذلك خلال المباراه. لماذا؟ il y a un risque de pic d'insuline donc une hypoglycémie. En même temps il y a un risque هناك سايد افكتس، اعراض جانبيه من استهلاك هذا العصير اللي يكون حلو جدا او فيه كميه من الفايبرز، رايح قادر يؤدي الى ظهور اضطرابات على مستوى المعده والامعاء. هنا خلال المباراه ان سبورتيف لا بوزوان صافي الرياضي خاصه في الالعاب الجماعيه وخاصه كره القدم يحتاج الى 30 الى 60 غرام من لي جلوسيد بوندون اون اور صافي خلال ساعه يحتاج من 30 حتى 60 غرام. هناك رياضات مثل لي سبور دونديرونس
في الاتليتيزم يحتاجوا ولا لي سبور اكستريم، لو ماراثون، ديكاتلون، ترياتلون، لو تريال، ولا الصمله القطريه يحتاجوا اكثر من 90 غرام خلال ساعه. هنا راح نتكلموا على الرياضات الجماعيه وخاصه كره القدم، نحتاج الى 30 حتى 60 غرام في الساعه خلال المباراه. راح نشوفوا الاختيارات، راح نشوفوا لي زيكيفالونس. 30 غرام من الكربوهيدرات كيفاش نقدروا نجيبوها من 500 مليلتر مشروب طاقوي. وانه هناك نقطه راح نتكلموا عليها ثاني بار لا سويت، انه المشروب الطاقوي يحتوي على عده انواع من السكريات، وراح نشوفوا السبب لماذا عده انواع من السكريات، الجلوكوز، فريكتوز، ساكاروز، اي المالتودكسترين. ناخذوا هنايا 500 ml. قادرين نجيبوها من لي بار انرجيتيك، il y a deux types de bar، باور بار لي دو تير، سيريال بار واحده، موزه متوسطه الحجم، وفواكه جافه نصف كوب. دونك لا بليبار دو طون في غالب الاحيان في لا بريباراسيون ا دوميسيل، c'est-à-dire لا بريباراسيون تراديسيونيل، انه عمليه التحضير الكلاسيكيه التقليديه للمشروبات، نعيطوا لهم احنا لي بواسون ديفور ولا لي بواسون دو ريكوبيراسيون، c'est-à-dire المشروبات خلال العمل البدني او في بعد العمل البدني، راح يكون مزيج من الكربوهيدرات. بار اكزومبل انا اخذت مثال 1.2 غرام من الغليكوز، 0.6 غرام من الفركتوز، 0.6 غرام من السكروز، يوفر 2.5 غرام من الكربوهيدرات. لماذا؟ راح نبسط الاكسبليكاسيون بطريقه سهله. انه اولا الغليكوز عنده حد، c'est-à-dire une concentration maximale au niveau intestinal. L'absorption est limitée à 1 jusqu'à 1,2 grammes par minute. 1 حتى هو 1.2 غرام في الدقيقة. لماذا نستعمل مجموعة من أنواع من السكريات؟ تخيلوا أنه الغليكوز لازم له ان ترانسبورتور، ان ترانسبور، ان بوس دو ترانسبور، حافلة. هذيك الحافله راح تتعبى بفيه. دونك هنايا لو ترانسبورتور il est saturé. Mais si on utilise plusieurs types de sucre، مجموعه من السكريات، راح نستعملوا مجموعه من النواقل، c'est-à-dire plusieurs types de bus. هنايا لا ديسبونيبيليتي دي جلوسيد راح يرتفع. راح نلاحظوا هنايا ارتفاع نسبه الكميه ولا تركيز الكربوهيدرات اللي راح تتواجد على مستوى الدم، راح يرتفع من 1.2 si on utilise seulement le glucose وحده، نستعمل الجلوكوز وحده، الى 2.4. هنايا لا زاد نسبه ولا تركيز السكريات على مستوى الدم، سيستيماتيكمون راح يزداد المردود في الانتاج الطاقوي على مستوى العضله، وخاصه على au niveau des filières énergétiques. كاين ان دوزيام بوين اللي يدخل دائما سكون ابل نيوتريسيونال لوجيستيك، لا لوجيستيك نيوتريسيونال، انه نحافظوا على سوائل لازم تكون بارده خلال المباراه. روك علاش؟ باه نشجعوا الرياضي انه اشاك فوا يغيدغات، صافي يشرب الماء، نشجعوه. لا انايا حطيت له الماء سخون ما يقدرش ميم با صافي يدير شغل المرقه يكونسوميها، سيستيماتيكمون ما توليش عنده قابليه انه اشاك فوا راح يكونسومي لو ولا لا بواسون تاعو. دونك انايا دوري اني نحافظ دائما على درجه الحراره لي بواسون ولا لو، رايح نحافظ كذلك على النكهه، اني نقدر نستعمل نكهات مونت فريز على حساب الرياضي واش يحب، ونقدر ندير اون كلاسيفيكاسيون. عندي مجموعه تاع 11 à 22 جوار، نشوف لي طوندونس تاعهم، قال 6 يحبوا كذا، 7 يحبوا كذا، 8 يحبوا كذا، ندير لهم ديزاغون على حساب هذه المجموعات واش يحبوا. دونك راح نشجعهم انهم يستهلكوا الماء. سي دو ديتاي، هادو دي ديتاي سامبل اللي قادرين يبوستيو الرياضي، يخليوه يشرب كميات كافيه خلال كميات كافيه من الماء او المشروبات القويه خلال مده المنافسه
وخلال كذلك قبل المنافسه خلال المنافسه وبعد المنافسه. Il y a toujours une continuité entre les trois phases. هنا راح كذلك الرياضي خلال المنافسه يستهلك entre 200 حتى 300 مليلتر شاك، من 200 300 مليلتر كل 10 الى 30 دقيقه. وهنا تدخل سكون ابل لا بلانيفيكاسيون هيدريك، تخطيط شرب الماء. il y a des équations كاين معادلات نستعملوهم باش نحسبوا الرياضي شحال يستهلك خلال حصه التدريب او خلال منافسه ما. بعد المنافسه دونك احنا on a décortiqué هذه لا فاز en une phase pré-compétition, compétition, après-compétition. راح نتكلموا على المرحله اللي هي بعد المنافسه اللي هي مهمه جدا لدى الرياضي surtout dans les tournois، خاصه في الدورات dans les tournois وين لي دات تاع لي ماتش يكونوا رابروشي. يلعب عنده ان ماتش في الجي 1 ابري 2 جور ça veut dire le G3 ولا le G4 عنده ان دوزيام ماتش. دونك هنايا عمليه الاستشفاء خاصه في الساعات بعد لا كومبيتيسيون مهمه جدا. يجب استهلاك اولا لازم استرجاع السوائل المفقوده. يجب استهلاك السوائل المفقوده في اسرع وقت. لا بلوبار دو طون لا ليتيراتور راه تقول انه سي 1,5 لتر par kilogramme du poids perdu au cours de l'entraînement. 1.5 لتر في الكيلوغرام اللي فقده الرياضي خلال حصه التدريب ولا خلال المنافسه. يجب استهلاك السوائل في اسرع وقت ممكن لتسريع عمليه الشفاء. 6 ça veut dire la concentration نتاع لي glucides في هذا البواسون utilisé comme boisson de récupération يكون entre 6 à 8%. نتكلموا au-delà de 8%، اكثر من 8% نسبه الاوكسيدات في هذه المشروبات تخص خاصه لي سبور اكستريم كما سبقنا ذكرنا الماراثون، السمره، تريال، ديكاتلون. دونك السكي دو فون وين يكون الاستهلاك الطاقوي كبير، اي ما يعادل 63 الى 90 غرام من الكربوهيدرات بار لتر، ونضيفوا لها 0.3 الى 0.7 غرام من الصوديوم بار لتر. هذه سي لا فورمول كلاسيك، تركيبه معروفه، وقادر انه في التركيبه نضيفوا مجموعه من السكريات ونضيفوا لها املاح. نقدروا اون بو اجوتي دو مغنيسيوم، اون بو اجوتي الفيتامين الجروب بي المجموعه ب والفيتامين سي، بحكم انه هذه المجموعه هذا النوعين من الفيتامينات سي دي فيتامين هيدرو سوليبل، انها محبه للماء وسريعه الذوبان في الماء. لو جروب بي اي لا فيتامين سي. En même temps, la vitamine C, c'est un antioxydant, مضاد للأكسدة. C'est un produit, il est aussi tonifiant. هذه نقطة ثانية. En même temps, le groupe B, les vitamines du groupe B, اللي هما c'est des précurseurs, ça veut dire نصنعوا منهم الفاد والناد اللي هما نواقل الإلكترونات اللي يدخلوا في حلقة السيكل دو كريبس. يجب علينا en tant que coach en nutrition ولا le préparateur physique ولا le nutritionniste يجب يستثمر يكون هناك استثمار جيد للنافذة الأيضية. The metabolic window, la fenêtre métabolique, c'est très important pour accélérer أن نسرعوا في عملية تجديد المخزون الطاقوي وفي إعادة بناء الغليكوجين على مستوى الكبد وعلى مستوى العضلات. من الضروري اختيار الأطعمة الغنية بالكربوهيدرات ونضيفوا لها كذلك الكمية من البروتينات. علاش؟ pour épargner l'utilisation des protéines، باش ما نسمحوش انه جسمنا لما كانش كاين كميات كافيه من الكربوهيدرات جسمنا راح يستعمل الاحماض الامينيه المتواجده على مستوى الدم وما يسمح لهاش انها تندرج
في عمليه الاستشفاء على مستوى الالياف العضليه، في عمليه تجديد صناعه البروتينات، صناعه الانزيمات، تصحيح les anomalies pour corriger les anomalies au niveau des tissus et au niveau des membranes cellulaires. Donc هذه العمليه يجب نحافظوا عليها، يجب ان نستهلكوا كميه من الكربوهيدرات اون اسوسياسيون مع ندمجوها مع كميه من البروتينات. يجب على الرياضيين تناول الكربوهيدرات بمعدل 1 حتى 1.2 غرام في الكيلوغرام من وزن الجسم كل ساعه لمده 4 ساعات. Donc ce qu'on appelle la fenêtre métabolique, c'est un protocole classique connu pour régénérer les réserves en glycogène. ونشكركم على حسن المتابعة والإصغاء.